Bonjour chers élèves troisième année collège. اليوم غادي نخدم معكم la deuxième leçon اللي هي les atomes et les ions، ولكن في هاد غنخدموا دابا غير la partie 1 اللي غادي نتحدثوا، غنركزوا على l'atome، وال partie 2 غادي نركزوا bien sûr على les ions. اولا l'atome، c'est quoi un atome؟ راه l'atome قريتوهم في الثامنه. L'atome هي la plus petite particule qui constitue la matière. L'atome هي اصغر دقيقة اللي كتكون منها الماده، سواء تكون solide ولا liquide ولا gazeux. اذا احنا اليوم علاش غادي نركزوا؟ De quoi est composé un atome؟ احنا اليوم اللي عندكم في ال programme هي من ماذا تتكون هذه الذره؟ L'atome راه هي الذره. مناش كتكون هذه الذره؟ اذا العلماء داروا بزاف تاع الابحاث وبزاف تاع les expériences، واخر ما اتفقوا عليه هو ان الذرة كتكون من un noyau et واحد الحاجات كيدوروا عليها اللي سميتهم les électrons. Les électrons كيدوروا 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 على هذا، والوسط ديال الذرة كاين le noyau. إذا l'atome est composé d'un noyau et des électrons qui tournent autour de ce noyau. هاد les électrons اللي كيدوروا كيدوروا راه forment، كيكونوا ليا واحد السحابة الكترونيه، nuage électronique، اي nuage électronique. اذا دابا حنا غادي نزيدو نتعمقوا وغادي نوضعوا واحد السؤال اللي هاد le noyau هادو اشنو فيه بالضبط؟ هاد le noyau من ماذا يتكون؟ شنو في هاد le noyau؟ شنو فيه؟ حنا غادي نشرحو مزيان ان هاد le noyau هذا، هاد le noyau اللي كاين وسط au centre ديال l'atome، كاين في الوسط ديال le noyau، راه هو كيتكون من les charges positives، يعني كنقولوا راه فيه الضوء الموجب مثلا، وهذوك les électrons اللي كيدوروا به راه هما portent des charges négatives، يعني بحال تقول زعما راه تيحملوا الضوء السالب. كنقولوا بان le noyau porte des charges positives و les électrons portent des charges négatives، كيحملوا الضوء السالب و le noyau كيحمل les charges positives. مازال غادي نزيدو نتعمقوا في هذا الشيء. اذا عندك بلا ما نتابعوا لهاد الفقرة هذه، غنقرا لكم بزاف لان هذه غتنفعكم في vrai ou faux. هذه ضروري تركز عليها باش تجاوب على vrai ou faux. Tous les électrons sont identiques. ما معناها؟ يعني هادوك les électrons اللي كيدوروا ب le noyau، هادوك les électrons اللي كيدوروا ب le noyau راه هما بحال بحال، هادي بحال هادي بحال هادي بحال هادي بحال هادي، يعني ماشي هادي من نوع وهادي من نوع وهادي من نوع، لا. هادي معنيتها tous les électrons sont identiques، يعني متشابهين. La masse de l'atome se concentre dans son noyau، يعني هذاك الثقل ديال هاد الذرة كاملة راه كاينه في le noyau. L'ensemble des électrons s'appelle le cortège électronique de l'atome. Les dimensions d'un atome، الابعاد ديال هذا l'atome صغيرة صغيرة جدا جدا جدا. صافي، غادي نرجعوا: le noyau porte des charges positives و les électrons وهادو اللي كيدوروا portent des charges négatives. اذا حتى لحد هنايا ماشي مشكل. وهاد الفقرة اللي غندخلوا فيها راه مهمة بزاف، اللي هو le numéro atomique Z. اشنو هو le numéro atomique Z؟ وكل atome عندها numéro atomique ديالها، كل atome عندها Z ديالها. دابا les électrons قلنا هما كيتشابهوا، ولكن les atomes انا ما كيتشابهوش. علاش؟ لان l'atome كل وحده عندها ال Z ديالها خاص بها. ناخذ des exemples ونشرحوا شنو هو le numéro atomique. كتعرفوا بان قريتو في الثامنة ان le carbone، l'atome ديال الكربون كنرمزوا لها C، l'atome ديال الاكسجين كنرمزوا لها ب O، l'atome ديال الصوديوم كنرمزوا لها ب A. ناخذوا l'exemple ديال l'atome du carbone. L'atome du carbone شنو ال Z ديالها؟ شنو هي؟ هي 6. ما معنى، اشنو معنيت؟ ان l'atome ديال le carbone راه numéro atomique ديالها 6. اشنو معنيتها؟ يعني قلنا l'atome كتكون من le noyau ومن les électrons. يعني شنو هي Z égale 6؟ يعني راه le nombre des charges positives راه 6، le nombre des charges positives ديال le carbone 6، وبالتالي راه le nombre ديال les charges positives راه كيكون متساوي مع le nombre ديال les électrons، حتى هنا غيكونوا 6. هادشي في l'atome، هادشي في l'atome، 1، 2، 3، 4، 5، 6. اذا هذه représente l'atome ديال le carbone. وشنو هو le numéro atomique؟ هو عدد الشحنات الموجبة التي توجد داخل le noyau. اذا اي ناخذ un autre exemple، ناخذ مثلا l'exemple ديال l'oxygène. هذاك Z راه هما كيعطيوه لكم في التمارين. عندنا مثلا Z ديال l'oxygène هو 8، هو هذا راه كيعطيوه لكم. ما معنى le numéro atomique de l'oxygène égale 8؟ يعني راه هذا هو le noyau، راه le nombre des charges positives à l'intérieur du noyau راه 8، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، وبالتالي راه كيكون le nombre ديال les électrons راه قد قد، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. هذا هو le numéro atomique. يعني الى جينا اي atome كنقول لكم عندها، تلقاوها في vrai faux، chaque atome عندها le numéro atomique ديالها خاص بها. اذا غادي نمشيو، ودائما راه le nombre des charges positives est égal au nombre des charges négatives. اذا غادي نمشيو واحد الفقرة اللي هي مهمة وكتجي الدراري صعيبة شويه، هي la charge. غادي نمشي، ركزوا معايا في هذه الفقرة هذه ديال la charge. اشنا هي la charge؟ هي une quantité d'électricité، هي كميه الكهرباء. La charge، une quantité d'électricité notée Q، كمية الكهرباء، يعني هذيك الكمية الكهرباء اللي كيحمل هذاك الالكترون، هذيك الكمية الكهرباء اللي ودائما دائما في les exercices غتلقاو ان هاد les questions خاصكم تفهموها مزيان. Comment calculer la charge du noyau de l'atome؟ Comment calculer la charge des électrons de l'atome؟ Comment calculer la charge de l'atome de la اذا انتبهوا معايا مزيان في هذه الفقرة هذه. قلنا بان هذيك la charge هي كنرمزوا لها ب Q، هذه la charge. دابا عندنا دابا حنا مثلا بغينا نحسبوا la charge ديال le noyau شحال، يعني هذاك le noyau شحال باش مشارجي، هذوك les électrons شحال باش مشارجي. ولكن الا بغينا نحسبوا كنحتاجوا الوحده. بغيتي تحسب مثلا شي حاجة صلبه كتحتاج الكيلو، بغيتي تحسب شي حاجة ديال هذا مثلا السوائل كنحتاجوا الوحدة هي اللتر، 2 litres، hectolitre. ولكن الا بغينا pour calculer la charge ديال ال noyau غادي نحتاجوا لواحد الوحدة اللي غادي نسميو اللي كتسمى l'unité de la charge هي E. انا غنشرح لكم l'unité de la charge. كاينه هذه وكاينه encore، حنا غنشرح l'unité de la charge هي E. اشنا هي دابا E؟ هي اصغر كميه كهرباء اللي كيقدر يحملها هذاك الالكترون. هنايا انتبهوا معايا، اشنا هي E؟ هي la charge élémentaire de l'atome، وعندها la valeur ديالها، عندها القيمة ديالها، عندها العدد، القيمة ديالها bien sûr. اذا مثلا دابا دائما في سميتو في les exercices غادي يقول لك مثلا calculer la charge du noyau en fonction de، غيقول لك حسب ليا la charge ديال noyau ب E، ولا حسب ليا la charge ديال en coulomb. En coulomb، حنا غادي نعرفوا اشنو هي en coulomb. اذا هاد la charge élémentaire هي اصغر كمية اللي غادي يحمل هذاك الالكترون، عندها la valeur ديالها اللي هي 1.6 fois 10 moins 19 كولون. نشرحوا مازال، نزيدو نشرحوا مزيان، نزيدو نشرحوا مزيان. ناخذوا un exemple، ناخذوا مثلا l'exemple ديال الكربون. ناخذوا l'exemple ديال الكربون، قلنا فيه. Z ديال carbone égale 6. هذا الكترون، هذا الكترون، 6 الكترون. اشنا هي مثلا انا بغيت نحسب la charge ديال le noyau. اش بغيت نحسب la charge ديال، بغيت نحسب la charge ديال هاد les électrons. راه مثلا هاد الالكترون راه هو تيحمل واحد كميه الهواء اللي هذا راه كنديرو هو بما انه négatif غادي يكون moins un، moins un، moins un، هذا moins un، هذا moins un، هذا moins. بالتالي la charge ديال les électrons، la charge de ces électrons شحال غتكون؟ شحال غتكون؟ هي غادي نحسب de ces électrons غتكون هي moins هي moins 6 e، هي moins 6 e. ولكن كنتعامل نخدمو بالرموز حتى ال physique، كنقولوا عوض ما نكتب la charge des électrons غادي نكتب Q ديال électron، Q électron comme ça égale moins 6 e، moins 6 لان les électrons négatifs. دابا نمشي la charge ديال le noyau. Bien sûr راه la charge ديال le noyau غتكون plus 6 e. عندنا Q e ها هي شرحناها، هي moins 6 e، و Q هنا e راه معنيتها الكترون، و Q ديال n راه Q ديال le noyau. هادي plus e plus e غتعطيني plus 6 e. صافي، بقات ليا la charge. كيفاش غنحسب la charge ديال l'atome؟ شنو هي la charge؟ هي la somme، هي المجموع ديال la charge ديال الالكترون زائد la charge ديال هنا ما عنديش la place، غندير غير بالرموز. عندك moins 6 e plus 6 e كتعطيني zéro. Toujours la charge ديال l'atome égale à zéro. هذاك الشيء علاش كنقولوا l'atome est électriquement neutre، يعني l'atome راه كتكون محايده. داك الشيء علاش فاش كتشد مثلا واحد القلم ما كيضربكش الضوء، لان السالب مع الموجب هو كيعطيك دائما ال zéro. Toujours la charge ديال l'atome égale à zéro. اذا نشرح لكم دابا شرحنا ب l'exemple وغنشرحوا هذوك العلاقات. يعني فاش كيقول لك calculer la charge du noyau كتستعمل هذه العلاقه، la charge de l'électron كتستعمل هذه العلاقه، la charge ديال l'atome كتستعمل هذه العلاقه. يعني مثلا غنعطيك انا اي مثلا شي atome ونعطيك مثلا Z، مثلا واحد l'atome le numéro atomique ديالو هي 29 مثلا. غادي نقول لك calculer، ردوا البال دائما هذا السؤال، calculer la charge du noyau، calculer la charge des électrons، calculer la charge de l'atome. La charge de l'atome ما تصدعش فيها راسك، toujours égale à zéro. دابا خاصك تطبق calculer la charge ديال du noyau. عندك دائما غتخدم هاد Z هنايا في ديال noyau. اش غادي ندير؟ ما معنى Z fois e؟ يعني 29 غضربها في e، 29 fois e. هذه الا كيقول لك في السؤال كيركزوا en fonction de e. ولكن الا قالوا لك calculer la charge du noyau en fonction de en coulomb، en coulomb، فاش كنقول لك en coulomb انتبه، سهله سهله. يعني هاد e كترومبلاسيها ب la valeur ديالها اللي هي 1.6 fois 10 à la puissance moins 19 كولون. فاش كيقول لك عطيها لي en coulomb سهله، كتشد Q n égale 29 وكتضربها في 1.6 وكتخدم الاله الحاسبه وكتخرج لك la même. لا، انتبهوا هنايا ديال noyau positif، لا راه عطيتها positif، ولكن Q ديال e ديال الالكترون غادي نعطي نفس العلاقه moins Z e. يعني هذه غندير moins 29 fois e، وبالتالي الا قال لك en coulomb غادي تخدم دير moins، toujours moins 29 fois 1 fois 1,6 fois 10 moins 19 كولون. اذا هذا هو الدرس، راه اختصرت لكم مزيان، وان شاء الله من غادي ندير les exercices d'application باش تفهموا اكثر.